اذا نهضروا على الجزء الثاني ديال لي زيكزيرسيس ديال ليكواسيون دون دروات. وصلنا ليكزيرسيس 4. هاد ليكزيرسيس فاش قال لنا نقلبوا على ليكواسيون ريدويت ديال ا بي و ا سي و بي سي انطلاقا من النقط ديالهم. نتبعوا ليه ان شاء الله ليكزيرسيس 5. راه كنا هضرنا على هاد ليكزيرسيس في الفيديو السابق. عطاونا كل دغوات كيعطيونا عليها جوج معلومات. بحال دابا ديك لا دغوات الاولى دي. السؤال الاول عطانا جوج معلومات اللي هما لو كويفيسيون ديريكتور اللي هو 5 واحد النقطه كتنتمي لهاديك لا دغوات اللي هي ا 0.4. السؤال الثاني عاوتاني عطانا لا دغوات دلتا عطانا عليها حتى هي جوج معلومات. عطاونا الكويفيسيون ديريكتور موان 3 وعطاونا النقطه اللي كتنتمي اللي هي بي الاحداثيات ديالها موان 2 3. و لا دغوات ال عطانا عليها حتى هي جوج معلومات. لوردوني ا لوريجين 2 وعطانا البوان سي دو كوردوني 1 5 حتى هو ابارتيان ا دلتا. ليكزارسيس 6 اللي غنشوف في هذا الفيديو عطاونا 4 النقاط ا و بي و سي و او. السؤال الاول هو ديتيرميني ليكواسيون ريدويت دو ا بي. نلقاو ليكواسيون ريدويت ديال ا بي انطلاقا من النقاط ا و بي. السؤال الثاني ليكواسيون ريدويت دو ا سي انطلاقا من ا و سي نلقاو ليكواسيون ريدويت ديال ا سي. مونطري كو نبينو بلي راه هادوك النقاط ا و بي و او سون الينيي. عندنا ليكواسيون ديال ا بي غنحاولوا نشوفوا ديك النقطه او انطلاقا من الاحداثيات ديالها نشوف واش كتنتمي لا دغوات ا بي ولا ما كتنتميش. لقيناها كتنتمي راه لي بوين ا و بي و او غادي يكونوا الينيي. لقينا النقطه او ما كتنتميش اذا ما غاديش يكونوا دي بوين الينيي. السؤال الرابع في التمرين السادس ليكواسيون ريدويت دو دي عطانا عليها جوج معلومات. قال لك باراليل ا بي يعني الكوفيسيون ديريكتور ديالها بيكون كيساوي الكوفيسيون ديريكتور ديال ا بي و كي باس باغ لو بوين ام. نشوفوا هذيك النقطه ام كتنتمي لا دغوات دي ومنها غادي نحددوا لوردوني ا لوريجين ديال لا دغوات دي. السؤال الخامس قال لك ديتيرميني ليكواسيون ريدويت دو دلتا لا دغوات بيربونديكولير ا سي كي باس باغ لو بوين ان دو كوردوني 1 1. عندنا عاوتاني هنا جوج معلومات. بيربونديكولير غنخرجوا منها لو كويفيسيون ديريكتور. كنعرفوا بلي راه الا كانوا عندنا دو دغوات بيربونديكولير الكويفيسيون ديريكتور ديال الوحده فيهم فوا الكويفيسيون ديريكتور ديال الثانيه كيساوي موان 1. والنقطه ان نحددوا بها لوردوني ا لوريجين. لا ديرنيير كيستيون ميدياتريس راه بوحدها راه كتعطينا جوج معلومات حيت لا ميدياتريس عندها جوج خصائص. هي كدوز من الميليو ديال لو بوين ديال السيغمون بي سي وكتكون بيربونديكولير على بي سي. بيربونديكولير غنجبدو منها الكويفيسيون ديريكتور اللي غادي يكون الكويفيسيون ديريكتور ديال لا دغوات ال فوا الكويفيسيون ديريكتور ديال بي سي غتساوي موان 1. و كدوز من المنتصف يعني خصو بعدا المنتصف ديال بي سي. دوك القواعد اللي كنا شفنا في الغوبير اكس بي بلس اكس ا على جوج ايكغيك بي بلس ايكغيك ا على جوج. ونلقاو الاحداثيات ديال الميليو عاد نرجعوا باش نلقاو لوردوني ا لوريجين. وقفوا الفيديو هنايا حاولوا تجاوبوا على التمارين ونتلاقاو ان شاء الله في الحل. اذا قلنا ليكزيرسيس 4 السؤال هو نلقاو لا دغوات ليكواسيون ريدويت ديال لا دغوات ا بي. عندنا ا دات الاحداثيات 5 جوج و بي دات الاحداثيات 1 7. الكوفيسيون ديريكتور هو ام ايكال ايكغيك بي ناقص ايكغيك ا على اكس بي ناقص اكس ا. كنعوضو ايكغيك بي الاحداثيات اللي شفنا قبيله. بي هي الايكغيك بي هي 7 اكس ا هي جوج اكس بي 1 اكس ا 5. كنحسبو 7 ناقص جوج تعطينا 5 1 ناقص 5 تعطينا ناقص 4. اذا ام كيساوي 5 على ناقص 4 ولا ناقص 5 على 4. بي كنلقاوها بهاد العلاقه y ا موان ام اكس ا بغيتو تستعملوا بي راه ماشي مشكل. ممكن نقولوا y بي موان اكس بي غتعطينا نفس النتيجه. y ا هي جوج ناقص الكويفيسيون ديريكتور هو ناقص 5 على 4 فوا 5 غتعطينا موان مع موان تعطينا بلس دونك 2 بلس 25 على 4
إيكال نوحدو المقام هي 8 زائد 25 على 4 تساوي 33 على 4. دو ليكواسيون ريدويت ديال أ بي تكون هو الكوفيسيون ديريكتور اللي حسبنا قبل اللي هو ام موان 5 سور 4 بلس 33 سور 4. لا دوزيام كيستيون l'équation réduite ديال ا سي عندنا عاوتاني لي كوردوني ديال ا و سي. ا عندها 5 جوج، سي عندها 0 0 3 كما كتشوفوا هنايا. ام غادي تساوي y سي ناقص y ا على x سي ناقص x ا. ممكن تقلبوهم، ما كاين حتى مشكل ديروا y ا موان y سي، ولكن حتى لتحت ديروا x ا موان x سي. النقطه باش بديتي في الباص تبدا بها في المقام. يبقى لنا على حساب x y سي هي 3، y ا هي جوج، x سي هي 0، x ا هي 5. 3 ناقص جوج تعطينا واحد، 0 ناقص 5 تعطينا ناقص 5. دونك m égal موان 1 sur 5. P هي y a moins mx a، ممكن نديرو عاوتاني y c moins mx c égal y a هي 2، m هو الكوفيسيون ديريكتور اللي حسبناه قبيله moins 1 sur 5 fois 5، moins مع moins تعطينا بلس 2 plus 5 sur 5 تعطينا 2 plus 1 هي 3. دو l'équation réduite de AC égal اللي هي تكون هي y égal moins 1 sur 5x plus 3. السؤال الثالث ليكواسيون ريدويت دو بي سي. نفس الهضره غادي تعاود بشويه عليكم توقفوا الفيديو هنايا حتى تشوفوا واش خرجت لكم نفس النتيجه. هنا بي درتها بجوج طرق باش تاكدوا بلي راه ما كاين حتى مشكل، سواء درتي بالسي سواء درتي بي، خصك غير تاخد شي نقطه كتنتمي لا دغوات. هادشي اللي كاين، هادشي اللي غادي يخرج لكم في الاخر. بي سي ليكواسيون ريدويت ديالها تكون هي y égal 4x plus 3. exercice 5. المطلوب في السؤال الاول هو ليكواسيون ريدويت دو دي. عطاونا واحد المعلومه، قالوا لنا الكوفيسيون ديريكتور هو 5، قالوها في المعطيات. دونك مباشره غادي نعوض ام ب 5 تولي y égal 5x plus b. قال لك دابا ديتيرمينون بي، خصنا نحددو دابا بي. عندنا واحد النقطه كتنتمي اللي هي a دو كوردوني 0 4. دونك غادي نمشي نعوض نيشان هنايا P égale y a moins mx a. غنعوض بدوك لي كوردوني ديال a. y a هي 4، x a هي 0، غتخرج لي 4 موان 5 فوا 0 هي 0، دونك 4 موان 0 هي 4. دو d a pour équation réduite y égale 5x plus 4. السؤال الثاني ليكواسيون ريدويت دو دلتا حتى هي عطاونا عليها جوج معلومات. الكوفيسيون ديريكتور ام ايكال موان 3، نمشي نعوضو نيشان تبقى ليا y كتساوي موان 3x بلس b. اور قال لك بي ابارتيان ا دلتا وعطاونا لي كوردوني ديال بي. دونك بي ايكال y بي موان ام اكس بي اللي هي y بي هي 3 موان ام اكس بي تعطينا موان مع موان هي بلس، ومع موان الاخرى تعطينا موان. دونك 3 موان 6 سي موان 3. دو دلتا a pour équation réduite y égale moins 3x moins 3. السؤال الثالث équation réduite de L عطانا عليها واحد المعلومة اللي قال لك عطانا لوردوني à l'origine اللي هو 2. إذا هنا نعوضو بي ب 2 كما كتلاحظوا y égale mx plus 2. وخصني دابا نمشي نقلب على m. عندي واحد المعلومة عاوتاني اللي هي c appartient à L. دونك عندي الحق نعوض بلي كوردوني ديال سي في ليكواسيون ريدويت ديال L. غتولي y c égale mx c plus 2. y c هي 5، x c هي 1، 5 égale m fois 1 plus 2. بقى لي دابا نخرج m، cherchons m ما كتبتهاش تما. m fois 1 égale نجيبو هاد 2 نجيبوها عند 5، 2 غنلوحها للجهة الأخرى عند 5 كتولي موان 2. دونك m égale 5 moins 2 égale 3. هكا غنكونو لقينا m ونعوضو في ليكواسيون ريدويت دو L a pour équation réduite y égale 3x plus 2. التمرين السادس ليكواسيون ريدويت دو a b. عطاونا جوج نقاط اللي هما a و b. نفس الهضره عاوتاني ديتيرمينون m. القاعده باش كنحسبو m نطبقو العلاقه نيشان y b moins y a x b moins x a. y b هي موان 2،
y a هي 3 x b هي موان 1 x a هي 2 غتعطينا موان 2 موان 3 هي موان 5 موان 1 موان 2 هي موان 3 لا تعطينا 5 sur 3. ديتيرمينون بي y a ايكال mx a plus b. هادي هي القاعده اللي عندنا، يعني اللي بغا يدير بي يديرها، حيت بي و ا بجوجهم راه ابارتيان لا دغوات. يعني ممكن نديرو بلاصه y نديرو y b ايكال mx b plus b. نخدمو هكا بحال b ايكال y a moins mx a تعطينا نفس النتيجه في الاخر. 3 moins 5 fois 2 5 sur 3 هي m اللي كنا حسبنا قبيله، ها هي. دونك تعطينا 3 موان 10 sur 3. وحدو المقام تخرج هي 9 ناقص 10 على 3 هي موان 1 sur 3. دو l'équation réduite de AB et y égale 5 sur 3x moins 1 sur 3. نمشيو للسؤال الثاني. قال لك ليكواسيون ريدويت دو ا سي نفس الهضره كتعاود. عطاوني جوج نقط ديال ا، لي كوردوني ديال ا ولي كوردوني ديال سي. ديتيرمينون ام تعاودوا نفس الطريقه تلقاو موان 2 و بي نفس الطريقه تلقاو 7. بشويه عليكم تتعاودوها، وقفوا الفيديو حتى تحسبوا، ما تولفوش تبقاو تتفرجوا في الحل. حاولوا تبقاو تخدموا عاد طلعوا على الحل مزيان. هذا هو السؤال اللي غادي نهضروا عليه شويه، وهذا مازال ما درناش بحالو. مونطرون كو ا بي او سون اليني. هاد ثلاثه النقط الا بينا نبينوا باللي راه هما اليني، يكفي نبينوا باللي راه او كتنتمي ل ا بي، حيت ا بي عرفناهم كاينين في ابارتيان لا دغوات اللي حددنا ليها ليكواسيون ريدويت قبيله اللي هي ا بي. هي عندنا ليكواسيون ريدويت ديال ا بي راه حددناها قبيله في السؤال الاول. y égale 5 sur 3x moins 1 sur 3. بينا نبينو دابا هاد النقطه او و ا و بي واش اليني ولا لا. اش نديرو واحد فيريفيكاسيون بسيطه، هي نجربوا هاد او نعوضوا بلي كوردوني ديالها ونشوفوا واش كتنتمي ل ا بي. الا كانت كتنتمي ل ا بي تجينا بحال هكا دونك اليني، الا ما كانتش كتنتمي ل ا بي تجي بحال هكا دونك ils ne sont pas alignés. نعوضوا اكس او بالقيمه ديالها، نعوضوها هنايا في ليكواسيون ريدويت كما كتشاهدوا. 5 sur 3x moins 1 sur 3 هي هادي اللي خدينا هنايا، وعوضنا اكس او بالقيمه ديالها اللي هي 1. دونك 5 sur 3 fois 1 moins 1 sur 3 تعطينا 5 sur 3 moins 1 sur 3 اللي هي 4 sur 3 اللي هي y او. 4 sur 3 هي y او. دونك فعلا هاد النقطه كتنتمي ل ا بي، وإلا كانت او ابارتيان، وإلا كانت او ابارتيان ل ا بي غادي يكونوا ا و بي و او غيكونوا دي بوين alignés. شوف السؤال الرابع. l'équation réduite de D, la droite parallèle à AB qui passe par M de coordonnées moins 2 2. هنا عندنا D و AB parallèle، اذا غادي يكون عندهم الميم كوفيسيون ديريكتور. غنقلو نيشان هذاك ديال AB، راه الكوفيسيون ديريكتور ديال AB رجعوا تشوفوه في السؤال الاول هو 5 sur 3. donc MD égale MAB égale 5 sur 3. d'où DA pour équation réduite y égale 5 sur 3x plus p. d'abord خصنا نحسبوا p. عندنا واحد البوان m de coordonnées moins 2 2 appartient à d. alors p égale ym moins mxm. ym هي 2 moins 5 sur 3 اللي هو m الكوفيسيون ديريكتور fois xm اللي هي moins 2. ونحسبوا هادشي الحساب، وحدوا المقام تخرج لنا في الاخر 16 على 3. هكا نكونوا حددنا ليكواسيون ريدويت ديال دي انطلاقا من الكوفيسيون ديريكتور، انطلاقا من واحد المعلومه اللي عطاوها لنا باللي راه هاد دي باراليل لا دغوات ا بي، منها خرجنا الكوفيسيون ديريكتور ديالو يكون 5 sur 3. وواحد البوان ام اللي هو موان 2 2 عنده لي كوردوني موان 2 2. لقينا باستعمال هاد لي كوردوني ديال هاد البوان لقينا بي اللي هو 16 على 3. السؤال الخامس. ليكواسيون ريدويت دو دلتا انطلاقا من واحد المعلومه عاوتاني اللي هي دلتا بيربونديكولير على ا سي. الا عندنا دلتا بيربونديكولير على ا سي غنعرفوا باللي راه الجداء ديال لي كوفيسيون ديريكتور ديالهم يكونوا موان 1. دونك ام دلتا فوا ام ا سي ايكال موان 1. دونك ام دلتا فوا موان 2 هذا الكوفيسيون ديريكتور ديال ا سي راه حسبناه قبيله. من هنا يمكن نخرجوا ام دلتا نرجعوا موان 2 للجهه الاخرى، تولي ام دلتا ايكال موان 1 سور موان 2.
اللي هي 1 sur 2. هاكا نكونو خرجنا الكوفيسيون ديريكتور ديال دلتا. دونك y égale 1 sur 2 x plus p. ديتيرمينون p نحاولو دابا نحسبو p. p égale yn moins mxn. yn هي 1 عطاوها لنا moins 1 sur 2 الكوفيسيون ديريكتور اللي حسبنا دابا fois 1 غتعطينا 1 moins 1 demi غتعطينا 1 demi. d'où AC pour équation réduite y égale 1 demi x plus 1 demi. آخر سؤال بالنسبة لهذا الفيديو l'équation réduite de la droite L la médiatrice. فلا ميدياتريس كيكون عندنا جوج معلومات كتكون بعدا بيربونديكولير هكا ممكن نعرفوا الكويفيسيون ديريكتور. عندنا ام ال فوا ام بي سي غتساوي موان 1 ولكن ما عندناش ام بي سي خصنا نمشيو نحسبوه حيت بي سي ما عطاوش لنا كاع في التمرين. اذا عندنا النقطه بي والنقطه سي نحاولوا نحسبوا الكويفيسيون ديريكتور هو y بي موان y سي على x بي موان x سي غتعطينا موان 7 سور موان 2 هي 7 سور 2. احنا حسبنا الكوفيسيون ديريكتور ديال ام بي سي. عاد دابا نمشيو نحسبوا ديال ام ال غادي يعطينا نجيبو ام بي سي للجهه الاخرى الكوفيسيون ديريكتور غتولي موان 1 سور 7 سور 2 غتولي المقلوب ديال هذيك 7 سور 2 مع ديك موان غتولي موان 2 سور 7. دابا يلاه حددنا الكوفيسيون ديريكتور ديال ال باقي خاصنا بي. ها هو قالك شيرشون بي L de coordonnées de 2A pour équation réduite y égale mx plus p. Les coefficients directeurs هو moins 2 sur 7 نعوضو بلاصة m تولي moins 2 sur 7 x plus p. La médiatrice L passe par le milieu de BC. Considérant H le milieu de BC, il faut tout d'abord déterminer les coordonnées de H. هنا خصنا ضروري نحددو هادوك لي كوردوني ديال الميليو باش نلقاو بهم بي حيت دابا مازال ما عارفينش الميليو شحال يكونوا لي كوردوني ديالو. باستعمال هذوك القواعد اللي قرنا في غوبير دون ليسباس لي كوردوني ديال المنتصف هما هادو. القاعده باش البروبريتي باش كنحسبوا لي كوردوني ديال ميليو دان سيغمون هما هادو اكس بي بلس اكس سي على جوج y بي بلس y سي على جوج. نطبقوا القاعده نيشان اكس بي هي موان 1 اكس سي هي 1 سور 2 موان 1 بلس 1 هي 0 0 سور 2 هي 0. y بي بلس y سي على جوج هي y بي هي موان 2 x سي هي بلس 5 موان 2 بلس 5 هي 3 3 سور 2. دابا h appartient à L دونك عندي الحق نعوض ب h باش نلقى p. دونك p égale y h moins m x h اللي هي 3 سور 2 y h هي 3 سور 2. الكوفيسيون ديريكتور هو موان 2 سور 7 x h هو 0 غتعطينا 3 سور 2 موان مع موان غتعطينا moins 2 sur 7 fois 0 هي 0 غتبقى هي 3 sur 2. d'où l'équation réduite de L est y égale moins 2 sur 7x plus 3 sur 2. هكا غادي نكونو سالينا الجزء الثاني ديال السلسله الاولى في ليكواسيون دون دروات. نتلاقاو ان شاء الله الفيديو الثالث غادي يكون فيه نموذج ديال امتحان جهوي. الى ذلكم الحين الله يعاونكم الله يوفق وبون كوراج وما تبقاوش تفرجوا في الفيديو وتبقاو هي كتفرجوا في الحل. كل مره وقفوا الفيديو وحاولوا تلقاو الحل عاد شوفوا الحل.